للوثنية في شبه جزيرة العرب قبل الإسلام مظاهر عديدة، منها عبادة مظاهر الطبيعة، وعبادة الأرواح، والاعتقاد بالجن، وعبادة الأسلاف، وتقديس الأشياء والأماكن، وأخيرا عبادة الأصنام. وقد عرفت عبادة مظاهر الطبيعة في شتى دول الجنوب العربي، إذ عبد العرب الجنوبيون مظاهر طبيعية فلكية متمثلة في القمر والشمس والزهرة، تلك الكواكب التي اعتبروها أسرة إلهية واحدة، مؤلفة من أب هو القمر، وأم هي الشمس، وابن هو عثر كوكب الزهرة. وهناك من الدلائل أن العرب الشماليين أيضا قد كرسوا بعض عبادتهم للشمس والقمر، إذ اتخذوا للشمس صنما بيده جوهرة على لون النار، وكانوا يصلون للشمس 3 مرات في اليوم، وقت طلوعها ووقت غروبها ووقت توسطها. واتخذوا للقمر صنما على شكل عجل وبيده جوهرة، يعبدونه ويسجدون له، ويصومون له أياما معلومة من كل شهر، ثم يأتون إليه بالطعام والشراب، فإذا فرغوا من الأكل أخذوا في الرقص والغناء والعزف بين يديه. ومن العرب من اتخذ عبادة الأصنام مثل الكواكب وبنوا لها هياكل، وجعلوا لها عبادات خاصة. ومن الكواكب التي عبدها عرب الشمال النجم الثاقب، وهو كوكب الزهرة الذي عبده الجنوبيون باسم عفتر، وقد ورد ذكره في القرآن الكريم باسم الطارق. وفي القرآن الكريم إشارات إلى عبادة الكواكب قبل معرفة الناس الله سبحانه وتعالى، ففي قصة إبراهيم عندما رأى كوكبا توهم أنه الرب، فلما أفل انصرف عنه، وكذلك عندما رأى القمر ثم الشمس. من ذلك يتضح أن أقدم عبادة هي عبادة الأصنام، وقد اختلطت بها عوامل غيبية ربطتها بالأجرام السماوية قبل معرفة عبادة الرب. لقد ساد في الجاهلية اعتقاد بأن في بعض المظاهر الطبيعية قوى خفية فوق قوى الطبيعة، منها ما يكون في الجسم وهي النفس، ومنها ما يكون خارج الجسم وهي الروح. وتصور الجاهليون الروح بأنها شيء مخالف للجسم، وأنها مثل النسيم أو الهواء لا يمكن رؤيتها. وبعضهم تصورها طائرا يتبسط في الجسم، فإذا مات الإنسان أو قتل لم يزل يطوف به مستوحشا يصدح على قبره. وزعموا أن هذا الطائر يكون صغيرا ثم يكبر، ويلازم أهل الميت وولده دون أن يروه. وكانت العرب تزعم أن روح القتيل الذي لن يدرك ثأره تصير هامة، فتصيح عند القبر أسقوني أسقوني، حتى إذا أدرك أهله الثأر طارت. والهامة هي الرأس، ومن معانيها أنها طير من طيور الليل يألف القبور. ولأسطورة الهامة صلة بأسطورة الصدى، وقد زعموا أن الصدى طائر يخرج من رأس المقتول، وقيل هو ذكر البومة. وللأرواح في اعتقاد الجاهليين قدرة على الظهور للإنسان بأشكال مختلفة، ولذا فإنهم قدسوها وعبدوها. وقد اعتقدوا أنها تحل في بعض الحيوانات، فنشأت عندهم فكرة التشاؤم والتفاؤل والخوف من بعض الحيوانات كالغراب والبومة والغول والثعابين والعقارب، لزعمهم بأنها حيوانات لها أثر في حياة الإنسان تجلب له الخير أو الشر. واعتقد الجاهليون بأن الأرواح تحل في بعض الأشجار، فينظرون إليها نظرة تقديس، ويمنعون إلحاق الأذى بها أو قطعها خوفا من انتقام الروح التي حلت فيها. وكانوا يقدمون لها القرابين وينذرون النذور، ويتخذون مواضعها حرما مقدسا يحجون إليه في بعض الأحيان. وقد اشتهر عدد من هذه الأشجار كنخلة نجران التي جعلوا لها عيدا في كل عام، والشجرة ذات الأنواط. والشجرة ذات الأنواط كانت شجرة عظيمة خضراء، يأتونها كل سنة تعظيما لها، فيعلقون عليها أسلحتهم ويذبحون عندها. وكانت قريبة من مكة، فإذا قصدوا الكعبة للحج علقوا أرديتهم على أغصانها، ودخلوا الحرم دون أردية تعظيما للبيت، ولذا سميت ذات أنواط. كما اعتقد الجاهليون بأن الكهوف والينابيع والحجارة مأهولة بأرواح ذات قوى خارقة،
الأمر الذي دعاهم إلى تقديسها رهبة، بينما قدسوا أماكن أخرى تعظيما لوجود أولياء صالحين قبروا في باطنها، أو قدسوا ينابيع وآبارا لأنهم كانوا يعتقدون أن في أعماقها قوى خفية خارقة تكمن في الماء فتبعث الحياة في الأرض الميتة. والملائكة أرواح في نظر الجاهليين، فهم روحانيون ولذلك عبدوهم. ومن الآيات الكريمة ما يشير إلى أن الجاهليين كانوا يعتقدون أن الملائكة بنات الرب، وقد خلطوا بينهم وبين الجن. ومن معتقدات الجاهليين تقديس قبور أسلافهم، والتعبد لها على طريقة عبادة السلف التي كانت معروفة لدى معظم الشعوب القديمة. وقد حملهم على ذلك اعتقادهم بأن أرواح أمواتهم تلازم قبورهم، فالهمة في نظرهم تلازم الخرائب والقبور كما تلازم أهل الميت لتعلمه بخبرهم، فأرواح أمواتهم تبقى بينهم، ومن المفروض عليهم تقديسها. كان تقديسهم للسلف وعبادتهم لهم ناشئا عن حبهم وتقديرهم لأجدادهم العظام وأبطالهم ورؤسائهم، كالذي أورده الكلبي عن أبناء شيث بن آدم أنهم كانوا يأتون جسد أبيهم في المغارة التي دفن فيها فيعظمونه ويترحمون عليه. فقال رجل من أبناء قبيل بن آدم: يا أبناء قبيل، إن لأبناء شيث دوارا يدورون حوله ويعظمونه وليس لكم شيء، فنحت لهم صنما، فكان أول من صنع صنما. كما قال ابن الكلبي: كان ودا وسوع ويغوث ويعوق ونسر قوما صالحين ماتوا في شهر، فجزع عليهم أهلهم. فقال رجل من أبناء قبيل: يا قوم، هل لكم أن أعمل لكم 5 أصنام على صورهم، غير أني لا أقدر أن أجعل فيها أرواحا؟ فنحت لهم 5 أصنام على صورهم ونصبها لهم. فكان الرجل يأتي أخاه وعمه وابن عمه فيعظمه ويسعى حوله. وهكذا بمرور القرن بعد القرن استمروا على تعظيمهم قائلين: ما أعظم هؤلاء، وهم يرجون شفاعتهم عند الرب. فعبدوهم وعظم أمرهم واشتد كفرهم. وقد يعمد بعضهم إلى نصب الحجارة والشواهد على قبور أسلافهم، فيطوفون حولها ويعبدونها بمرور الزمن. ولذا فإن الرسول صلى الله عليه وسلم قد لعن المتخذين على القبور المساجد والسرج، ونهى عن الصلاة عليها، وأمر بتسوية القبور مع الأرض. يقول نولدك: إن فكرة عبادة الجن عقيدة قديمة وجدت عند أقوام من غير العرب، وتسربت إلى العرب من جيرانهم الشماليين. والواقع أن العرب تأثروا بمؤثرات خارجية متعددة الجوانب، ومنها العقائد الدينية. كان من معتقدات الجاهليين أن بعض الأرواح تكون من الجن، وأن الجن وإن كانت من الأرواح غير المنظورة، إلا إنه بالإمكان رؤيتها ومخاطبتها والتزوج منها، ذلك بأن باستطاعتها أن تظهر وتختفي بسرعة، وتظهر بالشكل الذي تريده، بصورة إنسان أو بصورة حيوان. وهناك قصص عن مصاهرة أناس للجن، وظهور نسل وأسر من هذا التصاهر. وفي روايات العرب أنه كان لعمرو بن يربوع زوجة من الجن، وزعموا أن الجن تسكن المواضع الموحشة التي لا يطرقها الناس إلا نادرا، والمواضع التي تصيبها الكوارث كمواطن عاد وثمود، إذ تعيش في الخرائب والقبور والصحاري وقرب عيون الماء وفي بعض الوديان. وأهم منطقة سكنها الجن في رأيهم وادي عبقر في الربع الخالي، والحجر في ديار ثمود. وهي تختار الظلام للظهور، فإذا انبلج الصبح اختفت. ولذا فإن الناس إذا مروا في الليل بمكان مخيف كانوا يحيون ساكنيه من الجن بقولهم عم ظلاما. والمواضع المذكورة وإن كانت هي الأماكن المفضلة لإقامة الجن، غير أن مواطنها غير محدودة ولا معينة، بل ترتاد كل موضع ومكان في زعمهم، حتى بيوت الناس لا تخلو منها. وفضلا عن ذلك فإنها شعوب وقبائل وفصائل مثل البشر، ولها رؤساء وملوك وحكام.
فإذا أناخ قوم في مكان اعتقدوا أن فيه جنًا، استعاذوا بعظيم هذا المكان، عساه يستجيب لنداء المستعيذ، ولا يسمح بإلحاق الأذى بالقوم. واعتقدوا أن تقاليد قبائل الجن شبيهة بتقاليد قبائل الإنس، مثل إدراك الثأر والتحكيم بعد الحرب. كان يروى عن قتل رجل من بني سهم لواحد من الجن، فهاجت الجن وقتلت كثيرا من بني سهم ثأرا. فهب بنو سهم وقصدوا الجبال والشعاب، فلم يتركوا حية ولا عقربا ولا خنفساء تتجسد فيها الجن إلا قتلوها، حتى اضطرت الجن إلى التوسط لدى قريش لإنهاء النزاع بينها وبين سهم، فنجحت الوساطة وانتهى النزاع. ومما اعتقد الجاهليون به أن الجن قد تسرق الأطفال والرجال والنساء، وينسبون إلى الجن في الغالب فقدان الأشخاص في البادية. من ذلك ما يروى عن الشاعر عبيد بن الأبرص أنه رأى حية فسقاها، فلما ضل له جمل وتاه ناداه هاتف بصوت مسموع يشير إلى الموضع الذي ذهب إليه الجمل. فذهب عبيد إلى المكان فوجد جمله، وكان الهاتف صوت الحية التي تمثل فيها الجن. وينسب الجاهليون للجن كثيرا من المصائب التي تصيب البشر، مثل الأمراض والأوبئة والجنون. ولتفادي هذه المصائب تجب مكافحة الجن وطردها بطرق مختلفة يقوم بها السحرة والكهان، ويستخدم الكاهن في ذلك الرقى والتعاويذ لطرد الجن من جوفه. ومن الشائع لديهم أن لكل كاهن تابعا من الجن يستعين به، ويسترق له الأخبار والأسرار من السماء، فينقلها بدوره للسائلين. وقد اتخذ الجاهليون طرقا عديدة للتخلص من أذى الجن، ولا سيما من النظرة، أي خطفها للأطفال وإصابتهم بالعين. هدى العرب تفكيرهم إلى تعليق بعض الأشياء على رأس الصبي، مثل سن الثعلب أو سن هرة، أو تقطير شيء من السوائل في عينيه عند ولادته. وقد يكون تعليق بقايا الحيوانات على الصبي من مخلفات العقيدة الطوطمية، لاعتقادهم بأن هذه الأجزاء ستخيف الجن، وتذكرهم بذلك الحيوان الذي يحتمي به الصبي. وقد يلجؤون في التحايل على الجن إلى تغيير اسم الصبي، وتسميته باسم حيوان صغير ينفر الجن منه. وهناك أيضا قصص الغول والسعلات، وهي من أشهر القصص الجاهلية المذكورة عن الجن. ويرى اللغويون أن من معاني الغول التلون والظهور بصور مختلفة، والاغتيال والتضليل والغدر بالإنسان. وأما السعلات فذكروا أنها سحرة الجن، وقيل إن الغيلان جنس منها، وإن الغيلان هي إناث الشياطين، وإن السعلات أخبث الغيلان. وعبد العرب الجاهليون الأصنام، وهي تماثيل أو صخور عرفت بتسميات شتى تختلف باختلاف المادة التي صنعت منها. فما كان مصنوعا من الخشب أو الذهب أو الفضة فهي أصنام، وما كان مصنوعا من الحجر فهي أوثان. ونوع ثالث منها عبدوه وأطلقوا عليه اسم الأنصاب، والأنصاب نوع من حجارة يطوفون بها ويضحون عندها. وقد تكون الأصنام على هيئة حيوان أو طير، أو على أشكال أخرى. والعرب لم يعبدوا تلك الأصنام لمجرد كونها تماثيل أو حجارة، إنما لكونها تمثل في نظرهم قوى عليا فوق الطبيعة، كما أنها تمثل الأرواح، ومنها أرواح أسلافهم ورجالهم الصالحين. وقد روي أن اللاتي في الطائف كانت تمثل رجلا من ثقيف، عبدوه عندما قال لهم عمرو ابن لحي إنه لم يمت، إنما دخل الصخرة، وأمرهم بأن يبنوا عليها بنيانا وأن يطوفوا حولها. أو أنه قال لهم إن ربكم دخل هذه الصخرة ونصبها لكم لتعبدوها. وكان لكل قبيلة إلهها الخاص، وقد تشترك عدة قبائل في عبادة إله أكبر، ويظهر أن العرب قد اقتبسوا شيئا من معتقداتهم وعباداتهم وأصنامهم من الأمم المجاورة. فقد كان من أصنامهم ما هو قديم، وما هو دخيل عليهم جاءهم من خارج شبه الجزيرة، ولا سيما من الشعوب السامية في شمال بلادهم. ففي رواية لابن الكلبي أن أول من بدل دين إسماعيل ونصب الأوثان هو عمرو ابن لحي،
الذي كان يلي أمور مكة والكعبة بعد جرهم. وذات يوم مرض مرضا شديدا، فقيل له: إن في الشام حمأة إن أتيتها برئت، فأتاها فاستحم بها فتشافى. ووجد أهلها يعبدون الأصنام، فقال: ما هذه؟ فقالوا: نستسقي بها المطر ونستنصر بها على العدو. فسألهم أن يعطوه منها، ففعلوا، فقدم بها مكة ونصبها حول الكعبة. وكان أشهر الأصنام 4: هبل واللات والعزى ومنات. ويظهر أن بعض الآلهة كانت تعبد منذ عهد نوح، منذ أن صنع بنو قبيل 5 أصنام ل5 من عظمائهم الذين ماتوا، وكانوا يتسمون بهذه الأسماء. كان هبل أعظم الآلهة الوثنية في مكة، ويظهر أن عبادته كانت عامة في عرب الشمال. وكان موضعه داخل الكعبة، وهو مصنوع من عقيق أحمر على صورة إنسان، ويقال إن أول من نصبه خزيمة ابن مدركة، وكان يقال له هبل خزيمة. وكان مكسور الذراع الأيمن، فأبدله القرشيون ذراعا من ذهب، وكانوا يطوفون حوله ويستقسمون عنده بالأزلام، ويقدمون له الهدايا. روى ابن الكلبي أنه كان أمام هبل 7 قداح، 2 منها مكتوب على أحدهما صريح، وعلى الثاني ملصق. فإذا شكوا في مولود جاءوا إليه بهدية، ثم ضربوا بالقداح، فإن خرج صريح ألحقوا المولود بنسبهم، وإن خرج ملصق دفعوه. وكان على أحد قدحين آخرين كلمة ناهي، وعلى الثاني آمر، فإذا أرادوا الإقدام على عمل جاءوا واستقسموا، فإذا خرج الآمر فعلوا، وإن خرج الناهي أحجموا. اللات صخرة مربعة أقيم عليها بناء في الطائف، وقد اعتبرتها ثقيف من أعظم المعبودات، وعظمتها قريش وجميع العرب، وكانت تعرف عندهم باسم الرب. وقد شبهها هيرودوت بإلهة الفلك، وهي تقابل الأم الكبرى للآلهة. وكانوا يسمون أولادهم بأسماء منسوبة إليها، مسبوقة بكلمة وهب وتيم وزيد، مثل وهب اللات، وتيم اللات، وزيد اللات. بينما كانوا يسبقون أسماء الآلهة الأخرى بكلمة عبد، كقولهم عبد العزى وعبد يغوث وعبد مناف. وكان تحت صخرة اللات حفرة عرفت باسم غبغب، تحفظ فيها الهدايا والنذور والأموال التي كانت تقدم إليها. كان الناس يعلقون القلائد والسيوف على الأصنام، ويقدمون إليها الحلي والثياب والنفائس. العزى كانت أعظم الأصنام عند قريش بعد هبل، يزورونها ويهدون لها، ويتقربون عندها بالذبح. وزعم العرب أن العزى شيطانة ببطن نخلة، وأن أصواتا كانت تخرج من داخل بيتها يسمعها المتعبدون. وكان العرب إذا فرغوا من حجهم وطوافهم بالكعبة، لم يحلوا حتى يأتوا العزى فيطوفوا بها ويعكفوا عندها يوما. وكانت منات معروفة في مكة، وقد شاعت عبادتها بين قبائل هذيل وخزاعة، وكان مكانها عند ساحل البحر بين المدينة ومكة، تعظمها القبائل الساكنة في تلك الجهات، ولا سيما الأوس والخزرج. وكانتا تخصانها بالتعظيم، كتعظيم ثقيف للات وقريش للعزى. فإذا حجوا إلى مكة عادوا إليها، ليحلقوا شعرهم عندها. وربما اعتبرت منات إلهة القضاء والقدر، أو ما يقابل الحظ المخلص عند الإغريق. وود كان من أبرز الأصنام التي عبدها العرب، وقد اتخذته كلب بدومة الجندل. ويروى أن عمرو ابن لحي أرسله من شط جدة، وأمر بأن تدعى العرب إلى عبادته وهي في موسم الحج، إذ نصبه في دومة الجندل، وجعل ابنه عامرا سادنا له، ولم يزل بانوه يسدنونه حتى ظهر الإسلام. ويصفه الكلبي فيقول: كان تمثال رجل كأعظم ما يكون من الرجال، عليه حلتان، متزر بحلة مرتد بأخرى. كان عمرو ابن لحي بطل عبادة الأصنام، فهو يدفع بالصنم إلى القبيلة لتعبده. وكان من هذه الأوثان سواع، الذي دفع به عمرو إلى رجل من هذيل يقال له الحارث بن تميم، فجعله في أرض يقال لها رهاط،
وتعبده من يليه من مضر. وحينما أجابته مذحج دفع إليهم يغوث فوضع في اليمن، وتعبدته مذحج ومن والاها. وأجابته همدان فدفع إليهم يعوق فوضع في قرية يقال لها خيوان، وتعبدته همدان ومن والاها من أرض اليمن. وأجابته حميرا فدفع إليهم نسرا فوضع في مكان يقال له بلخع، وتعبدته حمير ومن والاها، وظلوا يعبدونه حتى هودهم ذو نواس. وإلى جانب هذه الآلهة هناك آلهة أخرى أقل أهمية مثل الفلس، وكان لطيء تعبده وتهدي إليه، ومكانه وسط جبلهم أجاء. ويظهر أنه كان عبارة عن صخرة سوداء منتصبة وكأنها تمثال إنسان، وكان له سادن من بني بولان. وفي اعتقادهم أنه لا يأتيه خائف إلا أمن عنده، ولا يطرد أحد طريدة إلا تركت له. وهناك أصنام أخرى تعبدها العرب، منها الأقيصر لقضاعة ولخم وغطفان، وكان صخرة طويلة بساحل جدة. ومن الأصنام ما اعتقد الجاهليون أنها كانت بشرا، فمسخها الله حجرا مثل صنمي إساف ونائلة. ويروى أنهما كانا رجلا وامرأة من جرهم قصدا مكة للحج فدخل الكعبة، فوجد غفلة من الناس وخلوة في البيت ففجر بها، فمسخ حجرين فأخرج ووضع موضعهما ليعتبر الناس. عبدتهما خزاعة وقريش بمرور الزمن ومن حج البيت من العرب. وقد ذكرت الآيات الكريمة أن مما آمن به الجاهليون الجبت والطاغوت. ويقال في تفسير الجبت والطاغوت إن الجبت في الأصل صنم، فاستعملت الكلمة في كل ما عبد من دون الله. ويقال أيضا إنهما الكهنة والشياطين، أو إن الطواغيت بيوت كانت العرب تعظمها كتعظيم الكعبة.